واش تا الطاجين ما زقلتوش؟ وبغيتكم اختي غير تخرجوه يا ولاد شحيبر. يا اختي لا سكينة قالت المتتبعين ديالها شنو عندي في الكادويات، وقالت والطاجين، وهز الطاجين وحط الطاجين. والله يجعلكم تخرجوها اختي على ايامكم وعلى حياتكم وعلى داك الفم عندكم اللي كيهضروا. بغيتكم تخرجوه ان شاء الله يا ربي. دخلت عليكم بالله، واش هاد السيدة زعما ما بغيتوش تفوتوها، ما بغيتوش اختي ما زقلتو طاجين، ما زقلتو الذهب. قالت الذهب العيار وحنا عندنا الذهب في المغرب. شكون هو؟ واش اختي نتوما هي كتهضر في شكل وانتوما كتحللوها في شكل؟ راه ما قالت حتى شي عيب. قالت حنا في المغرب عندنا العيار 18، هما عندهم العيار 21. راه ماشي عايرات المغرب ولا سبات المغرب ولا سبات ماليزيا ولا هذا. علاش تقول على القفطان المغربي؟ هما راه كل واحد كيلبس التقاليد ديالو. القفطان المغربي ديالنا حنا اللي كنبغيوه، حنا اللي كنلبسوه، حنا كمغاربه. كل واحد عنده تقاليد بلادو وزي بلادو. ومالكم على هاد الانتقادات المسمومه والانتقادات العامره بالحقد؟ والمشكلة دائما كتجمعوا وتسبوا اللي متبعها والقاطع. حنا ماشي قاطع، حنا بشر. نتوما اللي قاطع، نتوما اللي قاطع سام، قاطعة الافاعي هما نتوما. ما حنا بزاف عليكم. كاع اللي تيقول كلمة حق تتردوه قاطع وكتردوه. حسبنا الله ونعم الوكيل فيكم. ونرجع للقضية تاع لبنى، حتى هي كل واحد وكيفاش ناض كيضرب فيها، كيفاش ناض هذيك الطريقة ديال لبنى باش كتخدم في اليوتيوب. لبنى عيينا ما نخرجوا ونهضروا معاك يا لبنى، يعني ملي كتكون لقطة بحال هذيك اللي عتهيج عليك ولاد شحيبر، حذفيها حيديها. الا زلقتي سمحي لي اختي، هذيك الصنداله بحال هذوك النوع راه معروفين كيزلقوا لك تسيقي. الا درتيها بنعاني راه خليتيهم باش يخرجوا يهضروا عليك هكذاك ويسبوها لبقاتها لبقيقاتها. راه عينا بهذا الشيء ديالكم. هذاك راه ماشي انتقاد، هذاك راه انتقام، كتنتقموا من نفوسكم. عندك تصحاب لكم راه حنا راه ما عندكم ما ديروا لينا حنا. والسيدة خرجات كتشرك مع المتتبعين ديالها اش من كادويات غتديش، فخرجتو كتضربوا في المتتبع وخرجتو كتضربوا في السيدة وخرجتو كتقولوا شي اقاويل اللي هي ما قالتهاش، بحال راها عايره المغرب، راه تتهضر على المغرب، راه قالت لك الذهب ديال المغرب ديك النهار، قالت الذهب ديك النهار، هضرت على المدارس ديك النهار هضر. وانتم كمنتقدين هضروا فيما يفيد، هضروا على التعليم، هضروا على هذا الغلاء اللي حنا فيه، هضروا على بزاف ديال الحوايج. ما كيبان لكم غا الطاجين والذهب والكادويات اللي غتدي، هادشي اللي بان لكم. بغيتكم هذاك الطاجين تخرجوه ان شاء الله على اعماركم وعلى ايامكم. والله العظيم الا زعما كتوصلوا بنادم في واحد الحالة اللي ما معولش عليها، وما كنتقدوش بهاد الطريقة، وما بغيناش بحال هادشي كاع يكون بينات القنوات. ولكن كاين شي موسخات فمهم حسن منه الطواليط. شي كاين شي موسخات فمهم حسن منه الطواليط، وقال لك كيعيشوا برا. انا راه كنعيشها فين كنعيشها، وانتي كتعيشي كاع، عيشي فين ما بغيتي تعيشي. الا كنعرفك لاله مستغنيه على هاد الشيء، علاش كتخرجي تنتقدي عباد الله بالكذوب؟ عيشي حتى في المريخ. الا كنتي عايشه الفخامة وعايشة بخير وعلى خير، علاش كتخرجي تنتقدي بنادم بهاد الطريقة؟ كذلك انت باش تطلعي الادسنس صافي، غير انت زعما كاينه برا، راه انت كتلقاي الفلوس بالخناشي وكتجمعيهم. والله ما ضربتي الكرفي وما مشيتي هزيتي الشراف ديال النصارى وقلبتي ودرتي لي couche، راه ما كديري والو. مال كتسحبوا راسكم كتمشيو تما كتلقاو مع محطوطين. عيشي فين ما كنتي فكتبقاي بشر، انتقدي كيف ما بغيتي، ما تنسيش ديري الله قدامك. هذاك الانسان اللي كتنتقدي ولا الانسانة، ما تنسيش على ان خلق الله كيف ما خلقك. كذب ولا فعل ولا استحوذ باش يجمع الفلوس ولا يطلع الادسنس، انت اش داك اليوتيوب؟ اش كديري انت في اليوتيوب؟ حتى انت راه كتطلعي. باش نخرجوا للسيدة كيف ما هضرات كيف ما قالت كتخرجوا تضربوا بديك الطريقة. ايوا كنتمناو الخير، حنا راه كلنا سكينة، كلنا سكينة وكلنا لبنين، ورغم ذلك هذيك السيدة حتى هي دافعنا عليها وهضرنا عليها وكتبقى فينا، وهي غير ضحية في ديك الاسرة. فهمتوا؟ هي مرا تزوجت كجميع النساء كيسعوا باش يتزوجوا باش يديروا اسره فقط. فكلنا سكينة، فكلنا لبنين، ابى من ابى وكره من كره. والى اللقاء اخوات.